السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. لاول مرة كيشوف القناة ما ينساش الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش دائما يوصلوا الجديد ديالنا سواء كان العروض او الطلبات. وبالنسبة للهدف ديال القناة هو ان شاء الله نلاقوا بيناتكم في الخير وفي الحلال. والفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيه جوج ديال العروض اللي كنشكركم عليها. كنشكركم على الاتصال والتواصل، كنشكركم على الثقة ديالكم اللي وضعتوا فينا وتواصلتوا معنا وعطيتونا المعلومات الشخصية وارقام الهواتف ديالكم، وانتم متاكدين اننا ما غاديش نستعملوها لاي غرض اخر من غير نشروها في القناة من اجل الهدف ديال الزواج. كذلك على الكلمات الزوينة ديالكم اللي كتخلينا مستمرين. ان شاء الله غادي نقدم لكم جوج ديال العروض، خليكم حتى لاخر الفيديو باش نكتشفوا جميع ديال من هاد العروض. نتمنى يكونوا عروض خير عليكم. واذا لقيتوا شريك الحياة في هذا الفيديو او فيديوهات سابقه، ما عليكم هو التواصل معنا في الرقم الظاهر على الشاشة، وطاقم القناة كيقوم بالرد عليكم وتلبية طلبكم بعد مراسله صاحب الارض باش تتاكدوا اننا ما غاديش نقدموا الرقم الهاتف ديالكم لاي شخص من غير الموافقة ديالكم. اللي بغى كذلك يقدم العرض ديالو ما عليه فقط يتواصل معنا على نفس الرقم عبر الواتساب في audio يخلينا فيه الاسم والمدينة، سواء المدينة فاش كيخدم او لا المدينة فاش يعني ساكن، الا كان ساكن في مدينة وخدام في مدينة خلينا المدن بجوج، كذلك الوزن والطول، اي يعني واحد المواصفات physique ديالو، كذلك الحالة الاجتماعية والمهنه والسن. نتمنى انكم تبقاو تحددوا لنا المهنة بالضبط باش هكا يكون كلشي واضح، يعني ما تخليوناش فقط انا خدام كما غندرج في واحد la vidéo، واحد عفوا ال audio في هاد la vidéo هذا ان خلانا السيد فقط خدام، حنا ما بغيناش نانوليو الاشتراك ديالو حيت السيد بان مليح وباغي الزواج، ولكن من الاحسن تبقاو تخليونا نوع المهنة هكا باش تكون كلشي واضح بالنسبة للسيدة او للسيد اللي غادي يتواصل معكم. كذلك السن ديالكم ومواصفات ديال شريك الحياة، شي حاجة اللي هي ضرورية تخليو لنا هاد المواصفات ديال شريكه الحياة او لا شريك الحياة ديالكم، مواصفات اللي تكونوا نتوما كتمناوها، اللي نتوما تكونوا باغينها، نتوما اللي تكونوا يعني المواصفات اللي بغيتو في شريك الحياة اللي غادي يكمل معكم الحياة ديالكم. يعني تخليونا مواصفات تكونوا صريحين فيها حيت غيتواصلوا معكم الناس اللي باغيينكم. كما بغيت نشير لواحد الحاجة، هو انكم يمكن لكم يعني ترجعوا لفيديوهات سابقه وتشوفوا الا كنتوا لقيتوا شريك الحياة ديالكم في فيديوهات سابقه، تخليونا الارض ديالكم، ماشي بالضرورة تخليو الطلب. الا لقيتوا يعني مواصفات اللي نتوما كتمناوها في شريكه الحياة او لا شريك الحياة ديالكم في عروض سابقه او لا في هذا الارض هذا، يمكن لكم تخليونا الطلب ديالكم. الطلب شنو غيكون فيه؟ بغيت داك السيد يعني فقط خلونا السمية ديال السيد اللي بغيتو اولا ديال السيدة، كذلك المدينة. هكا حنا كيكونوا عندنا déjà رقم التليفون وطاقم القناة كيقوم يعني بالعمل ديالو. وبالنسبة للعروض ديال اليوم عندنا كريم من تماره، وعندنا كذلك محمد من الدار البيضاء. ودابا نخليكم مع العرض الاول بصوت صاحب الارض. مرحبا مرحبا، ماشي مشكل حيت انا ما فهمتكش في الاول، فهمتي؟ بعد السلام عليكم، مع كريم سن 27 سنة، طول 1.80 متر، الوزن 60 كيلوغرام، الحالة الاجتماعية عازب، المدينة تمارة، العمل عسكري، عندي service في بنكرير. مواصفات الشركة ديال حياتي ان شاء الله الا سهل الله، السن ما بين 19 ل 23 سنة، تكون البنت كتصلي وكتخاف الله وداخله سوق راسها، وتكون قاده بالمسؤولية ديال الزواج، وتكون فهمتي تكون عندها حقها في الزين عادي. الله يسهل على الجميع، وانا راني ناوي الزواج 100%، اقسم بالله العظيم هادشي اللي كاين. انا كريم، سن 27 سنة، طول 1.80 متر، الوزن 60 كيلوغرام، الحالة الاجتماعية عازب، مدينة تماره، العمل ديالي هو عسكري وخدام في بنكرير. المواصفات ديال شركة الحياة بغيت يكون السن ديالها بين 19 و 23 سنة، تكون كتصلي وكتخاف الله، داخله يعني سوق راسها، قاده بالمسؤولية ديال الزواج، وتكون عندها حقها في الجمال. هادو كما سمعتوا هما المواصفات ديال السيد كريم. كنتمناو له خير ان شاء الله، ونتمناو انه يلقى يعني شريكه الحياة في اقرب وقت وفي الوقت اللي هو يتمناها كذلك، واللي يكون هو كذلك مستعد، هو اللي حلينا انه مستعد للزواج. نتمناو لك خير ان شاء الله، وتلقى السيدة اللي تتوانس معها واللي نقولوا رفيقه الدرب، وكذلك اللي تلقى فيك رفيق الدرب ديالها. ونتمناو لكم خير ان شاء الله وتكونوا متفاهمين. هادشي اللي بغينا لكم يعني. ودابا نخليكم مع الصوت الثاني او مع ال audio، ودابا نخليكم مع الارض الثاني بصوت صاحب الارض. السلام عليكم، كي اختي بخير، لاباس عليك؟ أنا محمد من كازا، ناوي الحلال إن شاء الله، 37 سنة، عازب، خدام الحمد لله، ما فيا حتى شي بلية، كنصلي وداكشي، وبغيت شي بنت الناس تكون من كازا ولا النواحي ديالها، اولا الجديدة بحال هكا، ولا المهم كازا ونواحيها، وتكون أقل من 30 سنة، وتكون كدير الزيف، يعني تكون يعني متدينة، ضروري تكون شوية، يعني تكون كتصلي وداكشي وكدير الزيف، وتكون أقل من 30 عام. أنا كنلاح على هاد القضية، تكون أقل من 30 عام إن شاء الله، والله يجيب لي فيها الخير إن شاء الله. نعيد، أنا محمد من الدار البيضاء، السن 37 سنة، عازب، خدام والحمد لله، ما فيا حتى بلية، كنصلي. مواصفة ديال شركات الحياة بغيتها تكون من الدار البيضاء أو النواحي ديالها، تكون أقل من 30 سنة، وتكون محتجبة ومتدينة. كما سمعتم أنا دابا سمعنا ال audio ديال السيد محمد، يعني الطلب ديالو اللي خلانا هما هادو المواصفات ديالو، مواصفات ديال شركة الحياة. نتمنوا لك كذلك انك تلقى شركة الحياة في اقرب وقت، ونتمنوا لك كذلك المواصفات اللي بغيتي تلقاهم كاملين مكمولين، علاش لا. نتمنوا لك خير ان شاء الله، ونتمنوا لك حياة سعيدة مع السيدة اللي نتمنوا تتواصل معك عن مع السيدة اللي نتمنوا انها تتواصل معنا في القريب العاجل. كذلك بالنسبة لك انت سواء السيد محمد او لا كريم، الى لقيتو السيدة اللي تبغيتو سواء في هذا ال audio هذا، في هذا عفوا في الفيديو السابقة او لا فيديوهات لاحقة، انكم فقط تواصلوا مع الرقم اللي déjà تواصلتوا معاه، يعني باش ما تطولوش الانتظار. يعني حتى نتوما خاصكم تقدموا الطلب ديالكم هكا باش تلقاو شركة الحياة ديالكم في اقرب وقت. وبغيت نشير لواحد الحاجة، في حاله ما تواصل معكم شي سيد اولا شي سيده الهدف ديالو ماشي غرض ديال الزواج، وانكم ترجعوا تواصلوا مع الرقم اللي déjà خليتوا له الطلب ديالكم اولا الارض ديالكم، حيت حنا ما كنعرفوش النية هكا باش فريق العمل يقوم يعني بالعمل ديالو. حنا ما كنعرفوش النية، حنا هنا باش كنلاقيو الناس اللي كيكونوا معقولين. يعني حنا كنحكموا على الانسان بال audio بنبره الصوت، ولكن القلب ما علم به غير الله. حنايا هنايا كنكونوا حيدنا مسؤولية علينا، انه الا تواصل معكم شي حد الهدف ديالو ماشي الزواج، سواء كانت فليه او لا نصب، حنا بريئين من هاد الاشخاص. حنا الهدف ديالنا هو اننا نلاقيوكم في الحلال، والهدف الاخير هو يكون الزواج ان شاء الله. وبهذا كنكون وصلنا لاخر la vidéo. كنشكر اي واحد بقى معايا في الاصغاء لحد الان، والى فيديو قادم ان شاء الله.